لأنه الحياة بتلبق لك، ما تخليها توقف عند الاستهتار بصحتك. ما تفكري مرتين، احمي حالك من سرطان الثدي بالفحص المبكر. بحياتي كنت بتخيل انه اكون قاعدة بمؤتمر طبي من 3 سنين، ما كنت بفكر بهالشيء. بس لما يعني تعافيت قررت انه احكي عن الموضوع، يعني من خلال فني، يعني من خلال رسالتي الفنية، وعملت كليب ودويت على هالشيء. واختي من وراء اللي عملته عملت فحص وطلعت بمرحلة كان عندها، كانت بستاد 3. أنا اكتشفت إصابتي بالمرض بكير لأنه عملت الصورة الشعاعية، واليوم انتصرت على المرض. ومثل ما أنا كنت قوية فيك تكوني أقوى، لأنه الصورة واحدة بتحميك. ما تترددي واعمليها اليوم قبل بكرة.